سهرانين، قد إيه بدنا قصة كبيرة نطبخ، يعني، بدنا ما نغني، بدنا نرقص، وبدنا نبارك علوش لك يا قصة كبيرة، جورج. علوش. هلا على فكرة بدي تعرفي؟ اقول انا من ايام زمان. عامل لك قصة كبيرة. هلا بنحكي. يا شو هيدا مهضومين. تعي يا حياتي، تعي يا حبيبتي، تعي. يا شو مهضومين. معقول، معقول شو مهضومين. كل شيء معقول ببيت علي. thank you كثير عن مبروك يا جد. جورج. علي thank you كثير. رورو. وين بدنا نحطه هيدا كرمال ما يزعجكم؟ هني. ألف مبروك. ميرسي حياتي، thank you. ابو جوزيف، ميرسي. بارك له ابو جريج. يا ابو جوزيف. نحطه هون. صرت ابو جوزيف مثلك. الله يخليك. ان شاء الله يا رب يعيش بظلك. طول عمرك، الله يخليك. الله يخليك يا شو رب. المغلي يا عمي؟ إيه، طبعاً، يربى طبعاً. بعزك ودلالك يا جورج. ميرسي، الله يخليك ميرسي. اياه. ايه ويا هالفرحة ما إلها حدود. ايه ويا وتشريفك على راسي. ايه ويا رح هنيك بهالمولود. ايه ويا اهلا بجورج الراسي. بدي اقول لك يعني عن جد مش عن عبث نجاح هالبرنامج، ومش عن عبث محبة الناس، ومش عن عبث ابدا، لانه الجو هو بيطلع من القلب، وهيدا اللي احنا الضيعة اللي كلنا ربينا فيها وكلنا بنحبها، وانت ابن اصل وابن ضيعه يعني. يا روحي انت انه فوتت لنا هالاجواء بظل ما نحن بحاجة يعني. يا حبيب قلبي يا ابو جريج. كلي ليش ما عم تاكلي؟ يلا بحب كلي من المغلي. دوقي دوقينا نشوف، دوقي. ايوه مين عم بيعمل مغلي؟ اكيد مش جوال. ولا امك ولا حماتك؟ ماما عم تعمل مغلي هالفترة. ايه ماما عم واي مغلي اطيب، هون ولا ستات الضيعة؟ المغلي تبعكم كثير طيب. صحتين صح. ما بيحكي عن الماما يعني. بس لازم يكون بس مغلي بجنن. لازم يكونوا مكترين له، لازم تكونوا مكترين له حبه القمح شوي، مكبرينها فيه شوي. نفس. نعم. رجعنا على موضوع ان شاء الله يا رب، ان شاء الله يا رب بجاه هالوقت الفضيل. الله يخليك. الله جعله يربى بعزك، وان شاء الله يا رب طول عمرك. الله بيهني بيشوفوا ايام حلوة بظلك وبظل امه. امين يا رب. الله يطول بعمرك يا ابو جريج. لنا ولكل لكل ابو جريج اجا ولد سماه جو قولة جريس قولة علي الديك جوزيف. الأربعة حضروا شو اسمه؟ جوزيف. عيدو. جوزيف. القطة. بالنهاية ما رح نختلف، ما رح نختلف يا علي. شو؟ يعطيك العافية. أنا هلا الصبي ما رح حضروا الحلقة حتى ما بكره يصير يقول لي إن أنا اسمي جوزيف. ما رح حضرها. خليها نشوف. جو جوزيف هو بيعمل اسمه. طبعا طبعا. بعزك ودلالك اكيد. ابو جريج قصة كبيرة. لا احزن شو في جوزيف. يعطيك العافية يا ولد. يسلموا ايديكن ست فضيحة.